يا صاحبي. ومن اني نسيت هادي، من بعد تجي واحد اخرى، دوك اذا عجبتهم، اذا ما عجبتهمش نبدلو، هما يديسيديو. من الاخر تاعنا. مانيش نسمع فيك مليح. نسيت راح نقول لك. نسيت. والله صاحبي تبع الاخر تاعك violet يجيك تبان. ها؟ تبع شعرك خضر يجيك تبان. جات شابه ولا لا؟ لا سيري. شباب صاحبي، شباب، انت شباب يجيك تبان. نحيت. موت عليك. واه. عندها 3 jours غادي تريح برك، السمانة الجاية. نحيت. شوف واحد أخرى. ها؟ D'accord. احسبه. اي بل اخيرا. ايه، نخافك انت. ها؟ نخافك، خافك من داك يجوك واحد يزيد في الراس. والله لازم لا الشعر. كاع ما عجبتهمش الكوبا. ما نحاش بك شعر. لا بصح والله نحك بزاف، شوف. زعما ماشي كيف كيف. صح ما كانش، شوف ما خليت والو، شوف. ما كانش راك تشد، انا ما شفت كاع. ايه صح ماشي كيف كيف. انا السمانة الجاية هكذا. انا ما السمانه جاي طوال. مازال باش يطول. كاع ما يضحكوا. ها؟ كاع ما يضحكوا. قالك لازم ندير كيما رامي. Oui صاحبي، l'accord تاعنا، l'accord كي خلينا ولا نحبو كاع. Non. Pas respecter l'accord. Non، انا اني نسي العفايس اللي كاينين في ال contrat يا اخي، تقدر تسي عفايس. ما كاين والو في ال contrat، ال contrat. Si si. بالك ال contrat تاعك ماشي كيف كيف. ها؟ ال contrat تاعك تاع ماشي كيف كيف. عندها contrat واحد اخرى. ال contrat كيفاش؟ هشام 4-0 هشام. والله والله. مليح غير في ال chambre. هشام. رامي رامي. هشام وراك. Oui. Oui صاحبي، وريت تشوف كوبا. عاودي خليني دار كارثة العمرو هشام. ها؟ دار كارثة. ورا هشام. راني جاي نهضر مع انت. صح هشام صح. وكيفاش واش درت اليوم؟ والله والله ما فاهمك. اليوم رقدت حتى ل6. فاهم خدمة تاع بالك 6:30. والله اليوم رقدت حتى هكاك 6. لكن même quand on demande comment faire des choses. بالرحمة. ها؟ بالرحمة قالك ما شاء الله، ميرسي بالرحمة. بالرحمة. ميرسي كون. هاي وكيفاش صاحبي؟ Ça va، انا في الدار، راك تلعب شوية Play. هاي انا ندير pause. ولا نلعب منك انا ندورو وتما مغلقينها بزاف رامية كيما هنا. كيف كيف صح، انا ما كان زعما يخرج يحبسوا. علاش؟ ما بنديروهاش. Normal خرج normal. لا ما داروهاش. حنا مغلقين علينا تاع الصح. لا. والو. ما تخرج كي تخرج. لا problème، ما باليش est-ce que championnat تربلوني ولا لا لا. لا ما على بالي، نستناو كاش مازال. ما نقدرش même نهبطو للجزائر. غلطين كلش، كي تهبط تهبط ما تطلعش، ولا كان تطلع ما تهبطش، فهمتي؟ سقسيت قال لك حتى قبل العيد. ها؟ حتى قبل العيد. حتى واش؟ قبل العيد. لا ما على بالي. ما كان والو. الله لا ما تكونش راك تعاود كل يوم. والله كل يوم، والله كل يوم ما يتعاود كيف كيف، صح والله. هذه 12 تاع اللي ولاد normal، هذا راني en forme. ايه، en plus عبالك هو جاي رمضان تاني. رمضان هذا العام؟ لا لا. العام اللي فات وين جوز؟ العام اللي فات جوزنا العام اللي championnat. فات 5 ايام، 5 ايام الاولين كنا نلعبوا championnat، كانت la fin. حنا لعبنا اكثر، وين في كنت في بغداد وصبيح شعري. بغداد قلوبة صاحبي. دوك تجي بغداد، بغداد انا محب بزاف. مونتاج. شفت ال montage déjà كاش خرج. صح، داروا ثاني واحدة. هذيك هي اللي هبطت ال compteur. هذيك هي. شفتها. كيفاش؟ غير فطنت شفتها، كنت motivé، فطنت شفتها. كانت direct. آه يا. صاحبي روح نتعشى. لازم تحتك. وبعد ثلاثة. يا روح. هي صاحبي. صح.